السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. ما شاء الله ما شاء الله. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. ما شاء الله ما شاء الله. فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد وزد. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. اللهم زد زد. الله. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع
ما شاء الله. اللهم زد فزد. أحسنت وأجملت. اللهم زد فزد. ما شاء الله. أحسن. أحسنت وأجملت. زاد الله حسن صوتك. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما تقبل الله منك. زاد الله حسنا. فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. الله ما شاء الله. ما شاء الله. جعل الله حسن صوت. زاد الله حسن صوتك. ما شاء الله ما شاء الله.
أحسنت، هكذا يقرأ القرآن. تقبل الله منك يا شيخ. عيد يا شيخ. واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا. الله، ما شاء الله، ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. ما شاء الله، ما شاء الله. أحسنت. زاد الله حسن صوتك يا شيخ. تقبل الله منك. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى.
والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى تقبل الله منك. إلا ما شاء الله. ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما أحسنت. إنه يعلم الجهر وما يخفى. لا والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ما شاء الله ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس. قل أعوذ برب
شيخ أحسن. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله.